اول شغله راح اشوفها لكم الفرشة مال اسنان. شوف شوف الفرشة ايش كبرها، اكبر فرشه اسنان بالعالم. ليش صنعوهن؟ اسالني وقول لي ليش صنعوهن، بعدين اجاوبك. اوه يا عيال، باعوا شلون تفرج بيها هاي، شلون بحلقي، بس حلوة تليف، ليفه ليفه، اعتبرها ليفه. احب اقدم لك اكبر قلم بالعالم، ريحته ريحه قلم حرفيا، هذا قلم حقيقي شباب. ولي ورا هنا شوفوا مساحة رمح، تحسه رمح رمح مو قلم. حتى اثبت لكم هذا القلم يكتب فعلا الرصاص، راح اجيب ورقة واجربه قدامكم. طبعا مثل ما قاعد تشوفون هاي الورقة وهذا القلم، راح نجرب نكتب. يكتب طبيعي. طبعا هاي المساحة كذلك تمسح، شوف تمسح. والان نجي على اكبر مشط. هذا هو اكبر مشط ممكن تشوفه. اوبا، هذا هو اكبر مشط بالعالم، يمشط ترى، شغال شغال يمشط شباب. اتمنى القى تسريحه تلوق لي، ما دا اعرف شلون امشط، يعني انا من الولدت لي هسه ما اعرف امشط، حرفيا ما اعرف امشط، ما اعرف شلون ما دا اعرف شنو اللي يرهم لي. يعني اكثر شغله اعاني منها التمشيط، والحلاق من اروح له يسوي لي هيك يطلع القصة ويمشيك يسحبه، يعني يا يجيك يسوي له هاي التسريحه الحامضه. هل ممكن تشتري هيك مشط؟ والان مع الدنبوس العملاق وينفتح، باعه. هذا طبعا يستخدموه البنات كماشه او كقراصه يلفون بيه شعرهن، بس شكله شكل الدنبوس. واخيرا راح اشوفكم العملاق هذا. طبعا اسف اذا راح اطلع بوجهكم، ما اعرف كم واحد راح يتحشش، شنو عادي بوجهنا، كاميرا كاميرا مو بوجهك، كاميرا. اعرف ايش نماذج تتحجج تتحجج، ايش بيك؟ كاميرا فيديو دا اشوفك محتوى يتحسس تفول عند الكرامة، ما ادري ايش بيه، شنو العالم ذولا؟ انت شكو حاط رجل على رجل وتسوي ما تحترم متابعينك، على اساس هو قاعد مصفي هش ولا كلمة. لا مستحيل هيجي ابد ما صايرة. هذا شلون نلبسه؟ شوفوا تك شباب، تك يبيعوه تك، اذا تريد لازم تشتري التك الثاني. وانا قلت على شنو هالدوخه، هو البس البسه باثنين رجليناتي لان يكفي. وهسه راح اثبت لك مثل ما قاعد تشوف. اي شباب لابس هاي برمودا، ليش؟ لان احنا اليوتيوبريه بس نلبس تيشيرتات، بس نغير تيشيرتات، ممكن نلبس جوا شورت وفوقها لابسين ستر عادي، يوتيوبر تمام. فهاي الرجل الثانية، يعني نقدر هيك نمشي مثل ما قاعد تشوفون، ولطيف. ايش رايكم مع الحجم؟ فمثل ما قاعد تشوفون هذا هو اكبر نعال بالتاريخ، ما تدري ليش صنعوه. نعال هذا مال الكتف، مال الكتف. ايش قد قياسه هذا؟ ما كاتبين قياس، يعني فوق القياس هذا شباب. انا اول ما شفته انبهرت، قلت لازم يكون عندي بالبيت اكبر نعال بالعالم، ما ادري ليش لا، خلي يصير عندي اكبر نعال بالبيت.